بسم الله نبتدي مع بعض. example 1 على bernolli equation. عندي تيوب اهي موجودة قدامي، تيوب زي ما هي موجودة فيها ال two cross section areas are equal، ال A1 equal A2. طيب دي حاجة مهمة جدا في ال problems بتاعت bernolli. نشوف كده، ده ال problem اللي موجود عندي. if P1 equal 8.104 times 10 power 5 باسكال، ده البريشر عند الفتحة الأولانية، و V1 equal 4 meter per second. طبعا هنا هو V1 مديهاني ومش مديني V2، لأن V1 هي نفسها V2 اللي هي 4 meter per second زي ما هي موجودة قدامي. طب وده ليه؟ علشان ال two cross section areas are equal، ووفقا للcontinuity equation A1 V1 equal A2 V2. معنى كده أنا عندي A1 هي نفسها A2، يبقى ال V1 هي نفسها V2. طيب و H1 اللي هو الهايت بتاع التيوب open number 1 3 متر، و H2 اللي هو الهايت بتاع ال open number 2 1 متر. عايز اعرف البريشر at point number 2، عايز اعرف البريشر الضغط عند النقطة اللي موجودة تحت، ومديني كمان ان الجي اللي هي الجرافيشنال اكسلريشن عجلة الجاذبية 10 متر بير سكند سكوير، والرو الدنستي بتاعت الليكويد او الفلويد اللي موجود عندي هنا هو 1000 كيلو جرام بير كيوبيك متر. ماشي، ده كده البروبلم والحاجات اللي موجودة فيها. طيب الانسر بتاعي هيبقى عبارة عن ايه؟ اول حاجة هحط برنولي ايكويشن. هحط برنولي ايكويشن زي ما هي عارفينها، ال P1 plus rho G H1 plus half rho V1 square equal P2 plus rho G H2 plus half rho V2 square. وبما اني قلت من شوية ان ال V1 هي نفسها V2، معنى كده ان انا ممكن اشيل ال half rho V square من الجهة اليمين والجهة الشمال. ممكن اشيلها من ال right term وال left term، فده هيديني طبعا as V1 equal V2 اللي هو ال 4 meter per second. معنى كده ان ال P1 plus rho GH1 equal P2 plus rho GH2. بحط الارقام بتاعتي، هعوض عن كل قيمة او كل quantity موجود عندي بالفاليو بتاعتها. يبقى ال P1 اللي هي 8.104 times 10 power 5 اللي هو البريشر B1 plus الرو 1000 تايم ال 10 اللي هي الجي الجرافيشنال اكسلريشن، و H1 اللي هي الهايت الارتفاع بتاعي H1 ب 3 متر زي ما موجود عندي في البروبلم، equal ال P2 هو ده اللي مطلوب عندي. احط القيمة بتاعته زي ما هي P2 بلس الرو والجي هما نفسهم ال 1000 وال 10، وال H2 اللي هي الهايت نمبر 2 ب 1 متر. وبعد كده احط كل القيم اللي موجودة عندي، اجيب ال B2 في ناحية لوحدها احطها في ال left hand side equal، هودي ال 1000 times 10 times 1 هوديها الناحية التانية، بدل ما هي plus هتبقى minus، هتبقى نفس ال values اللي موجودة عندي 8.104 times 10 power 5 plus 1000 times 10 times 3 minus 1000 times 10 power 10 times 1. هعمل الكالكوليشن بتاعتي، هيطلع لي ان ال P2 equal 8.304 times 10 power 5 باسكال. لو كده قارنت ما بين B2 و B1 هلاقي ان ال P2 more than B1. معنى كده ان as the height increase as the pressure decrease، كل ما زاد الارتفاع كل ما قل الضغط، زي ما قلنا في المحاضرة اللي فاتت. ماشي، كل ما زاد الهايت كل ما قل البريشر الضغط. ده كده اول حاجة. second example موجود عندي، التيوب موجودة اهي فوق. if P1 equal 12.156 times 10 power 5 باسكال، و V1 عندي ب 10 متر per second، و H1 1 متر. يبقى وال A1 الكروس سكشن اريا بتاع الاوبن نمبر 1 ب 0.1 متر سكوير.
كل دي كده الحاجات اللي موجودة في الاوبن نمبر 1 اللي هي موجودة تحت، اللي هي الصغيرة الضيقة. البريشر بتاعها موجود، الفيلوسيتي السرعة بتاعة الفلويد اللي موجود جواها موجودة، الهايت بتاعها بعدها عن الأرض، ارتفاعها عن الأرض موجود، الكروس سكشن اريا بتاعتها برضو موجودة، المساحة بتاعتها موجودة. ده بالنسبة للأوبن 1 الفتحة الصغيرة اللي موجودة تحت. نشوف بعد كده المعلومات بتاعة الأوبن نمبر 2 الفتحة الكبيرة اللي موجودة فوق دي. A2 الكروس سكشن اريا بتاعتها 2 متر سكوير، H2 الهايت بتاعها 10 متر. عايز اعرف البريشر برضو، عايز اعرف الضغط اللي موجود عند B2 عند الفتحة التانية، وبرضو مديني الجرافيشنال اكسلريشن عجلة الجاذبية، ومديني الرو الدنستي بتاعت الليكويد اللي موجود اللي هو 1000 كيلو جرام بير كيوبيك متر زي ما قلت. طبعا هنا اول حاجة انا عندي التيوب ديت الكروس سكشن اريا بتاعت التو اوبنز مختلفة عن بعضها، فمعنى كده ان الفيلوسيتي هنا مختلفة عن الفيلوسيتي التانية، V1 مش قد V2. طيب هنا عشان اطبق برنولي ايكويجن لازم يكون عندي V2، انا هنا ما عنديش V2. طيب اقدر ان انا اجيب V2 منين؟ من الكونتينيوتي ايكويجن اللي انا خدتها قبل كده اللي هي A1 V1 equal A2 V2. as A1 V1 equal A2 V2 so انا عايز اعرف ال V2 بكام، يبقى ال V2 equal A1 V1 divided by A2. هقسم ال A1 V1 divided by A2 هيديني ان ال V1 A1 divided by A2 V2 0.1 times 10 divided by 2 هيديني half meter per second. يبقى دي السرعة عند الأوبن نمبر 2، هي دي السرعة عند الفتحة الكبيرة اللي موجودة فوق. بعد كده هكتب برنولي ايكويجن كده بقى عندي كل الترمز اللي موجودة عندي B1 اللي هو البريشر اللي موجود تحت، عندي الرو اللي هي 1000، عندي G اللي هي 10، وعندي H1 اللي هو 1 متر، وعندي ال V1 اللي هي 10، والناحية فاضل لي B2 هي دي اللي مطلوبة، وعندي الرو وعندي الجي. H2 موجودة عندي بكام؟ ب 10 متر، والV2 موجودة بهاف متر، هاف متر بير سكند، هاف متر بير سكند. ماشي، هعوض بالأرقام دي يطلع لي ادي التعويض بتاعها كله. طبعا طلع لي الحاجة الوحيدة اللي مش موجودة عندي الانون بتاعي اللي هو B2. هعوض، هقلب كل اللي موجود جنب البي 2 هوديه الناحية التانية، بدل ما هو بلس هيبقى ماينس. اما اعمل كده هيطلع لي ان البي 2 equal 12.756 times 10 power 5 minus 1.00125 times 10 power 5. يطلع لي كام؟ هيطلع لي ان البريشر اقل اللي هو 11.75 or 75 times 10 power 5 باسكال. يبقى معنى كده ان البريشر فوق برضو اقل من البريشر تحت. يبقى هنا اختلف معايا الهايت واختلف معايا الفيلوسيتي، اختلف معايا الهايت واختلف معايا الفيلوسيتي. اوكي example number 3 هنا هوت مهم جدا بالنسبة لنا. انا عايز اوصل المية للمبنى او البيت اللي موجود فوق ده. What is the pressure must be applied at the bottom of building to let water reach the 10th floor if all taps are closed and the height of the building is 100 meter. عايز اعرف ايه هو البريشر اللي انا اخليه موجود عندي تحت، اللي انا اطبقه علشان اوصل المية للدور العاشر في المبنى اللي موجود عندي دوت. هنعتبر ان البيت اللي موجود فوق ده هو الايه، هو الشقة اللي موجودة في الدور العاشر. وهنا هوت مديني معلومة مهمة if all taps are closed، لو كل الحنفيات اللي موجودة في البيت مقفولة، معنى كده ان ما عنديش speed، ما عنديش سرعة، المية اللي موجودة مية واقفة.
اقدر ان انا احسب السرعة، احسب البريشر اللي موجود فوق، اللي موجود تحت، اللي لازم اطبقه علشان اوصل المية للدور العاشر. ومديني هنا الهايت بتاع البيلدينج اللي هو 100 متر، والجي 10 متر بير سكند سكوير، والرو 1000 كيلوغرام بير كيوبيك متر، والبريشر at the height of 100 meter 2.026 times 10 power 5 باسكال. مديني هنا الضغط فوق اللي هو البي 2، هتلاقي موجود عندك فيه الشارت الموجود عندك او البيكتشر الموجودة 2 ATM. ATM طبعا اللي هو الاتموسفيريك بريشر، 2 ضغط جو. وموجود تحت انا مديك الارقام بتاعتك بالايه، بالباسكال عشان اريحك. ماشي. طيب هنا حاجات مهمة جدا لازم اكون عارفها، بما ان هنا هوت انا مديك فرق الارتفاع او ارتفاع المبنى دوت، او الارتفاع اللي موجود عندك اللي هو 100 متر، هتعتبر ان H1 اللي هي H في البوتوم في المنطقة اللي موجودة تحت زيرو، H اللي موجودة تحت بزيرو. طيب اول حاجة هنا هوت ال V1 equal V2 equal 0. كتبت عندي هنا هوت البرنولي equation، وبعد كده هبتدي اقول ان as all taps are closed، بما ان كل الحنفيات مقفولة، ال V1 equal V2 equal 0، وال H1 equal 0، والارتفاع اللي ابتدى منه اللي هو H1 بزيرو. يبقى معنى كده ان half rho V1 square equal half rho V2 square equal 0. طبعا اي حاجة بما ان ال V بزيرو يبقى كل الترم بتاعها بزيرو، والرو جي H1 بزيرو برضو عشان H1 بزيرو. يبقى اللي فاضل لي كده من الايكويجن هو P1 equal P2 plus rho جي H2. P1 اللي هو البريشر اللي انا عايزه، الضغط اللي موجود تحت، بيساوي ال P2 اللي هو الضغط اللي موجود فوق، زائد rho جي H2 اللي هو البوتنشال انرجي density اللي موجودة فوق. هاجي اعوض بالارقام اللي موجودة عندي. ال P2 2.026 times 10 power 5 plus الرو 1000، الجي 10، ال H2 100 متر 100 متر. يبقى ال P1 هعمل الكالكوليشن بتاعي هيطلع لي 12.026 times 10 power 5 باسكال. يبقى ده كده الضغط اللي انا لازم اطبقه تحت، اللي انا احطه تحت عشان اقدر اوصل المية للارتفاع اللي هو 100 متر. طيب الابليكيشن على برنولي، applications on Bernoulli's equation. الابليكيشنز هنا مهمة جدا بالنسبة لنا. الانسان طبعا عارف الطيران من زمان، هنشوف دلوقتي ازاي الطيارة بتطير، ليه الطيارة بتطير لفوق. هنا ده اللي موجود قدامي دوت شكل الجناح اللي موجود، وبيكون عندي two stream lines، خطين للانزلاق بتاع الهواء، الابر ستريم لاين واللور ستريم لاين. طبعا بما ان الاتنين المفروض ان هم يتحركوا على الجناح كله، الفايل بتاعي اللي موجود عندي، الابر هلاقي ان عنده في لو بريشر، ضغط قليل. ليه؟ عشان it has a higher velocity، ليه سرعة اكبر. طب ليه ليه سرعة اكبر؟ because it cover a higher distance in the same time as the lower part. الجزء العلوي هيقطع فيه الهواء مسافة أكبر، اللي هو الطول بتاع الجناح من فوق، في نفس الزمن اللي هيقطعه الهواء وهو بيتحرك من تحت الجناح. يبقى معنى كده إن عندي فوق high velocity وتحت low velocity، فوق سرعة عالية وتحت سرعة قليلة. بما إني قلت إن ال velocity is inversely proportional to the pressure، السرعة تناسبها عكسي مع البريشر. فوق في عندي هاي بريشر يبقى في لو، قصدي في هاي فيلوسيتي يبقى في لو بريشر، وتحت في لو فيلوسيتي يبقى هاي بريشر. فوق ضغط منخفض، تحت ضغط مرتفع. وزي ما عارفين قبل كده ان الفورس اللي موجود عندي هتبقى من الهاي بريشر to the low pressure، من الضغط المرتفع للضغط المنخفض. يبقى اتجاه الفورس اللي موجودة عندي هنا لأعلى، left force اللي هي
طاقة أو قوة الإقلاع أو قوة الانزلاق لأعلى، إن أنا هرفع الطيارة دي لأعلى. lifting of aeroplanes، ارتفاع أو تحليق الطائرات. Air covers more distance at the upper surface of the wing, so it has a higher velocity than the lower surface. يبقى كده velocity فوق أكبر من velocity تحت. And the velocity is inversely proportional to the pressure، والسرعة بتتناسب عكسيا مع الضغط. So the pressure at the upper surface is more than at lower surface. يبقى الضغط على السطح العلوي أقل من السطح السفلي. أقل من السطح السفلي.